احكي؟ ايش اقول؟ احكي عن الابداع، لا احكي عن النفس، لا احكي عن الاسلوب. ايش احكي يا ننوش؟ يا عمري انا. يا عمري ايش انت احكي؟ المهم تعبي كروشك يا قلبي انا. انا كثير صاير معي ضعفان. طلعوا شوفوا لي هالمنظر، انسوا لي هاي، هاي خلونا ننساها، خلونا ندخل بغير كيف شيء. بنعملها الشاورما؟ هون القصة كلها والفن كله بتلاقوه بهدول. فطيرة السلطان عن جد. ايش هي فطيرة السلطان؟ أول طيبة مرة بس. لك دخيل السلطان وبنت السلطان وأم السلطان وأخت السلطان وأخو السلطان، لك كل شيء بيقول كل السلاطين السلطانات كلهم بحبهم أنا. ننوش حضرت هذا الفيديو، انتظروه بكرة إن شاء الله. كثير طيب، بكرة رح تنزلي لهم إياه. مو الفيديو طيب لكن الكل مو الفيديو يعني. شوفوا شوفوا هالشوفة. لا تخافي لا تخافي، ما في شيء عم بصور. شوفوا شوفوا هالشوفة، شوفوا شوفوا. الله، لا ننوش، مستحيل افكر بيوم من الايام اني اتجوز عليكي، مستحيل احب وحده غيرك، مستحيل. انا بموت فيكي. نعم انا بحبك بموت. برجع بذكركم القصة كلها وين؟ هون. والله انا كثير حبيت هون هون. تعالوا كلوا كلوا قبل ما هي. هون القصة كلها يا جماعة. الله اكبر. يسلم. حبايبي في نوع من في اجسام بيسمنوا فورا، يعني بينصحوا. طبعا مو هلا انا من النوع اللي طلعوا، انا لو هلا اكلت مثل ما ننوش بدها لكنتوا شفتوا بطني هيك، بكون ماني اكل كثير، بس ما بعرف ليش هيك بنتفخ بطني. شو على المي بينتفخ عن جد. ما بكون، انتوا كثير بتفكروا انه مرات انا بكون تعبانة نفسيتي ما بحسن اكل، بس ما بعرف جايتني النفخة، بجوز الكولون العصبي عندي متحرك، الفكر متحرك. فالفكرة وين طالعتهم ننوش؟ الخبزة فيها عجين لسه ما خالصة، قلت لها لا حمصيهم اكثر، انا ما انا ببعد عن العجين عن جد بيعمل مشكلة، ما فيني. طلعوا مثلا ميرو تركت كل هالاكل اللي عاملته امها، طلعت كل شيء، تركت كل شيء طيب، ايه وراحت على اللبن. يا عمري زعق، حضرة جنبها عم تاكل لبن، تركت كل شيء طيب على مزاجها. هي طالعه لننوش، لا سنوت طالع لإلي، اذا بتشطح هيك بحضه.